بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. في البداية نقترح عليكم في جزئنا الثاني هذا تكملة لمنهجية الإجابة عن أسئلة أخرى بالغة الأهمية في مادة علوم الطبيعة والحياة، ثم نقف عند المواصفات اللازم توفرها في الإجابة كي يعتبرها المصحح إجابة جيدة. ننتقل إلى نمط آخر من الأسئلة، وهي الأسئلة التي تتطلب منك التركيب. مثل هذا السؤال عادة ما نجده في نهاية التمرين. يتطلب التركيب التأليف بين العناصر والأجزاء وترتيبها والتنسيق فيما بينها لتكوين كل موحد، لتكوين جسم جديد، لتكوين بنية متجانسة لم تكن موجودة من قبل، من خلال الانتقال بأسلوب استقرائي من الجزئيات إلى الكليات ومن الخصوصيات إلى العموميات، فتصل إلى معلومة أو خطة جديدة أو نظام شامل. والمثال تقدمه السيدة عامري، فتفضلي. المثال اللي اخترته كذلك من بكالوريا 2014، السؤال الثالث من الموضوع الثاني، التمرين الثالث. يقول السؤال: مثل برسم تخطيطي الآليات المدروسة في الجزئين 1 و 2. التركيب، سؤال التركيب يأتي دائما في نهاية التمرين. قبله يكون هناك جزئين. مثلا التمرين هذا كان حول عملية التركيب الضوئي. الجزء الأول يدرس المرحلة الكيموضوئية للتركيب الضوئي بشروطها، الضوء ونواتجها، ألا وهي النات بي اش والآ تي بي. الجزء الثاني يدرس المرحلة الثانية من التركيب الضوئي، هي منفصلة عن الجزء الأول. يدرس المرحلة الكيموحيوية بشروطها CO2 ونواتج المرحلة الكيموضوئية نات بي اش والآ تي بي ونواتجها هيكزوزات. الآن كيف أركب بين هذه الجزئين؟ إذن أجد علاقة بين ما حدث في المرحلة الأولى وما حدث في المرحلة الثانية، أنسق بينهما وأكون بنية منسجمة. فرسم التخطيط اللي نرسمه يوضح المرحلة الكيموضوئية والمرحلة الكيموحيوية، العلاقة بينهما. الرسم يكون كبير واضح، نوضع عليه كل الظواهر التي حدثت، البيانات اللازمة وعنوان مناسب. فعلا سؤال مثل هذا عادة ما يأخذ في سلم التنقيط من 2 إلى 4 نقاط. نعرفكم بنوع آخر من الأسئلة، وهي الأسئلة التي تطلب منك المقارنة. فالمقارنة هي مقايسة بين ظاهرتين أو مجموعة من الظواهر من أجل استخراج أوجه التشابه وأوجه الاختلاف. يعتمد المتعلم من خلال ذلك على مجموعة من الخطوات من أجل الوصول إلى الحقيقة العلمية. في هذا السؤال خطواته كالآتي: تحديد موضوع المقارنة، ثم جمع معلومات على ورقة المسودة حول الموضوع، معلومات من مكتسباتك القبلية، معلومات من المعطيات، ثم نستخرج أوجه الشبه وأوجه الاختلاف مع الشرح والتفسير والخروج باستنتاج. أنبهك فقط إلى أن المقارنة أنواع. المقارنة قد تكون مقارنة اعتيادية، وهذه المقارنة تكون فيها أوجه الشبه أكبر من أوجه الاختلاف. مقارنة مغايرة، وفي هذه الحالة تكون أوجه الاختلاف أكبر من أوجه التشابه. أو مقارنة بين ظاهرتين لا تنتميان إلى جنس واحد، نسميها المقارنة الخارجية. لدينا مثال هنا يتفضل به الأستاذ الكريم إبراهيمي. نعم. شكرا أستاذ. أبناء الطلبة، كذلك اخترنا لكم كذلك فعل إشاري قارن من موضوع بكالوريا 2014، وهو التمرين الثاني في الموضوع الأول، حيث يطلب منا في هذا التمرين المقارنة بين العنصرين 1 و 3، طبعا مع استنتاج حول أهمية العنصر 3. طبعا أنت عليك أن تستغل الوثيقة جيدا. طبعا كما ذكر الأستاذ، الآن أحاول مستغلا هذا التمرين لتتبع الخطوات التي ذكرها.
إذن عند المقارنة أحاول أن أجد أوجه تشابه، فنجد بأن في كلا الغشائين كلاهما يتكون من طبقة فوسفوليبيدية مضاعفة تتخللها بروتينات. إذن في هذه الحالة لقد وجدنا بعض التشابهات بين العنصرين. ثم كذلك أتمعن جيدا في الوثيقة وأركز في هذه المرة على أوجه التشابه. نلاحظ أن نسبة البروتينات تكون قليلة، تسمح بوظائف محدودة كنفاذية الجزيئات الصغيرة والأيونات، وهذا في مستوى الغشاء الخارجي للميتوكوندري. بينما لو نأخذ الغشاء الداخلي الميتوكوندري فنلاحظ أن نسبة البروتينات تكون عالية متنوعة، تسمح بوظائف محددة كأكسدة النواقل المرجعة وفسفرة الADP. إذن هنا استخرجت أوجه التشابه وأوجه الاختلاف. إذن نصل بعد ذلك إلى الاستنتاج التالي، أن الغشاء الداخلي للميتوكوندري هو مقر للفسفرة التأكسدية. هكذا. شكرا. ننتقل إلى نوع آخر من الأسئلة، وهو نوع يتطلب القيام بتفسير وكثيرا ما يقع في التمارين. فالتفسير ما هو؟ هو تشخيص العلاقات العلاقات السببية القائمة بين مجموعة من الظواهر، واستنتاج أن الظاهرة المدروسة تنتج عنها. نركز في التفسير على الأسباب الحقيقية للظاهرة أو النتيجة بالإجابة بكيف ولماذا، مع ربط السبب بالنتيجة من خلال قاعدة أو مبدأ أو نظرية علمية. مثال تتفضل به الأستاذة. دايما اخترت من موضوع بكالوريا 2014 التمرين السؤال الثاني، الجزء الثاني من التمرين الثالث الموضوع الأول. إذن هذا الموضوع التمرين كان حول المناعة. كيف تفسر وجود أحماض أمينية ذات أرقام متباعدة في مواقع متقاربة من الجسم المضاد؟ أعرف عزيزي التلميذ أن التفسير هي مهارة مركبة، إذا تتطلب نشاط معرفي علمي يتجلى في القدرة على التوضيح وشرح ظاهرة ما، وذلك بالبحث عن السبب والتساؤل عن لماذا وكيف. إذا أتساءل، لماذا وما هو السبب الذي جعل الأحماض الأمينية التي كانت ذات أرقام متباعدة في البنية الأولية أن تتقارب فيما بينها لتشكل موقع الارتباط مع محدد المستضد؟ إذا تعرف أن أثناء الترجمة سلاسل الجسم المضاد هي سلاسل خفيفة والثقيلة، تكون بنية أولية، ثم تأتي مرحلة النضج. خلال مرحلة النضج تنطوي هذه السلاسل، وخاصة الجزء الطرفي NH2 لسلاسل الثقيلة والخفيفة، وهذا الذي يجعل تقارب هذه الأحماض الأمينية التي كانت ذات أرقام متباعدة. لماذا اقتربت؟ لتشكل موقع يكون متكامل بنيويا مع محدد المستضد، وبهذا أكون قد فسرت سبب تقارب وكيف تقاربت ولماذا تقاربت هذه الأحماض الأمينية. فعلا لاحظ هذا المثال الذي ذكرته السيدة الآن يبدي أو يوضح بشكل واضح الفرق بين الأسلوب التحليلي والأسلوب التفسيري. ففي الأول نركز على استخراج العناصر ثم العلاقة بين المعطيات، ثم في الأخير نستخرج المبدأ المنظم للظاهرة. أما في الأسلوب التفسيري فنركز تفسيرنا على العلاقات السببية الموجودة بين الظواهر والنتيجة، معناه بين الأسباب والنتيجة، دائما بأسلوب كيف ولماذا النتيجة. ننتقل إلى نوع آخر من الأسئلة، وهي أسئلة تتطلب منا اقتراح فرضية. نلجأ إلى تقديم الفرضية مباشرة عندما يطرح المشكل العلمي أو عندما لا تكون المعطيات كافية من أجل القيام باستدلال علمي. فالفرضية هي اقتراح تفسيري مؤقت قابل للمراقبة التجريبية. المراقبة التجريبية معناه قابل لأن يختبر بالملاحظة وبالتجريب. وأمامنا مثال يقدمه الأستاذ محمد. شكرا.
المثال الذي اخترته لك عزيزي الطالب هو مثال من إحدى الدروس التي قدمناها على التلفزة، والمتمثلة في مقر تركيب البروتين. قدمت لك خليتان، إحداهما منزوعة النواة والثانية بنواة، ثم كلاهما وضعتا في وسط به أحماض أمينية مشعة، فظهر الإشعاع في الهيولة في كلا الخليتين. طبعا في هذه الحالة طرحت إشكالية، يعني كيف نفسر ظهور الإشعاع في الخلية منزوعة النواة؟ ثم بعد ذلك طلب منك فرضية. طبعا هنا تلاحظ أن الفرضية جاءت بعد إشكال، فهنا كما ذكر الأستاذ حميد على الطالب أن يعطي فرضية منطقية قابلة للمراقبة بالتجريب، طبعا من خلال معلومات الطالب وما اكتسبه خلال السنة الدراسية حول موضوع مقر تركيب بروتين. طبعا يقدم فرضيتين كالتالي، لاحظ معي. الفرضية الأولى: تركيب البروتين من طرف الخلية منزوعة النواة قد يعود لانتقال معلومة وراثية من النواة إلى الهيولة، طبعا على شكل قطعة من الأديان وليس كل الأديان. هذه الفرضية الأولى. الفرضية الثانية التي يقترحها الطالب وهي: ممكن هناك وسيط يتشكل في النواة ثم ينتقل إلى الهيولة ليشرف على تركيب بروتين، ونقصد بالوسيط هنا هو الآيرن. إذن هاتين الفرضيتين يقترحهما الطالب، ثم نتحقق على هذه الفرضيات من خلال التجارب التي تأتي بعدها. هكذا سيد حميد يعني ننصح الطالب على إعطاء الفرضيات. فعلا كم من فرضية صارت حقيقة علمية. ننتقل الآن إلى النوع الأخير من الأسئلة، وهو الأسئلة الذي يتطلب منا القيام بتقويم ونقد. يتطلب التقويم فحص المعطيات لإصدار أحكام تجربة أو طريقة أو تقنية أو معطيات أو أفكار باستعمال أدوات محددة، ولدينا مثال تتفضل به السيدة عمري هنا. هذه المرة اخترت موضوع بكالوريا شعبة رياضيات سنة 2008، الموضوع الأول التمرين الأول، وطلبوا منهم تعليل استعمال اليوريدين المشع. إذا اليوريدين هي نيكليوزيدة مميزة للأحماض النووية الريبية، تدخل في تركيب الأيغان. لماذا مشع؟ لتتبع مسار الأيغان ومصدرها. هذا يكفي للتعليل. الآن سيد حميدو، ما هي مواصفات الإجابة الجيدة؟ هذا سؤال هام جدا، فالإجابة الجيدة لا تأتي تلقائيا، لا تكتب تلقائيا، بل يجب على المترشح أن يراعي مجموعة من المعايير كي يبني إجابة جيدة. أولا، أن تكون الإجابة وجيهة وكاملة تجيب عن الأسئلة المطروحة. ثانيا، واضحة صحيحة وسليمة التعبير، تستوفي قيمتها العلمية باستعمال مصطلحات ومفردات علمية ملائمة. ثالثا، مهيكلة تتسلسل حسب الترقيم الوارد في الموضوع بترقيم التمرين وترقيم الجزء وترقيم السؤال. رابعا، إجابة مهواة، بحيث عندما تجيب بفقرة عن سؤال ما تترك سطرا ثم تنتقل لكتابة فقرة موالية. ينصح في تقديم الرسومات أن تكون الرسومات واضحة وكبيرة ومنفصلة عن النص المكتوب، تحمل عناوين وبيانات أفقية سليمة. يطلب من المترشح تقديم عمل متقن بخط مقروء وواضح وخال من التشطيب. ما يطلب تفاديه عند كتابة الإجابة: الكتابة المتسرعة لإجابة سطحية مختصرة أو مبهمة أو خارجة عن الموضوع. ثانيا، إعادة كتابة الدرس محفوظا دون الإجابة عن الأسئلة. ثالثا، إعادة صياغة محتويات وثيقة بطريقة وصفية دون استغلالها في الإجابة عن السؤال المطروح. رابعا، التكرار غير المجدي الذي يضيع الوقت والذي يثقل الإجابة. خامسا، تقديم إجابات غير منظمة أو مختلطة أو متقطعة تنتقل من سؤال لآخر أو من تمرين لآخر دون انسجام. في النهاية، أتمنى أن نكون قد أفدناكم بهذا اللقاء التوجيهي.
العمل المثمر أبنائي هو الذي يزيل عنكم القلق والحيرة، فترتسم على محياكم علامات الثقة والعزم والمضي قدما والوعي بأهمية هذا الامتحان الذي سوف يفتح لكم آفاقا واسعة من أجل مواصلة الدراسة الجامعية وتحقيق طموحاتكم. شكرا لكم عن حسن المتابعة والإصغاء. شكرا للفريق التقني الذي رافقنا في هذا اللقاء وفي هذه الدروس المتلفزة. شكرا لزملائي ونتمنى لكم كل النجاح والتوفيق إن شاء الله. شكرا. مع إلى اللقاء السلامة. والسلام عليكم.